السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل سلسلة التروس، واحنا برضو في النوع الثالث من انواع التروس طبقا لنوع السنة. الترس المخروطي او البيفل. ترس المخروطي او البيفل، وليه اسمه المخروطي؟ لانه زي ما احنا شايفين في الشكل اللي قدامنا هو فعلا بيبقى ترسين على شكل مخروط. ترسين كل واحد فيهم على شكل مخروط، على شكل قرطاس. تمام كده، يبقى خد اسمه من هنا، اسمه البيفل جير او الترس المخروطي. بيبقى زاوية التعامد، الزاوية ما بين ترسين الدخول او محورين دوران العمودين ممكن تبقى اول نوع منها زاوية قايمة. طيب، لسه بنقول ان نوع الترس حاجة ونوع السنة حاجة تانية. طيب، اول نوع من البيفل هو ان السنة بتاعته ستريت، يبقى بنسميه ترس مخروطي عدل، يبقى اسمه ستريت بيفل جير. زي ما احنا شايفين السنة بتاعته عدلة، زاوية واخدة زاوية ميل في اتجاه، لكن هي نفسها بتعشق على طول السنة في وقت واحد. مفيش تعشيق تدريجي. زي ما احنا شايفين بتعشق مرة واحدة. طب محور الدوران بتاع العمودين ممكن يبقى متعامد او في زاوية ميل. طيب، هنا في العدلة بيبقى محور التعامد محور العمودين بيبقى زاوية قايمة 90 درجة. زي ما احنا شايفين كده اهو، شايفينه، لكن بيعشق على طول السنة، عشان كده اسمه عدل في نفس اللحظة في نفس الوقت. طيب، بيستخدم فين قوي؟ احنا دايما بنجيب الامثلة السهلة البسيطة الاول. بيستخدم فين؟ في التروس، في الجير بوكسات بتاعت ايه؟ بتاعت البلوف. لو بصينا قدامنا ده جير بوكس، بتلاقيه دايما مستخدم مع البلوف الجيت او البلوف الجلوب، اللي الستيم بتاعها هيطلع وينزل. الستيم مطلوب ان البوابه تطلع وتنزل ما تلفش، فبيبقى عندنا الشكل ده. ادي العمود اللي بيبقى عليه الطاره اللي انت هتمسكه تلف بيه، او الموتور هيستخدمه. وبعدين نلاقي ادي محور الدوران اللي هو هيطلع وينزل العمود بتاع مين؟ الجشمه بتاعه العمود بتاع البلف، اللي هو سواء جيت او جلوب لازم يكون بيطلع وينزل اول خطوه. فاهو اللي هو ده. تمام كده. تمام. هنلف هنا، فيقوم ده يلف، ولما ده يلف في الترس الكبير. الترس الكبير يلف على الجشمة فيطلعها فوق، ينزلها ويطلعها زي ما احنا شايفين كده. تمام. عرفنا شكله. في الكورونا بتاعت العربيات برضو القديمة اللي كانت اغلبها ستريت بيفل جير، ستريت بيفل جير اللي هي اللي بيسموها الديفرنشال في العربيات النقل كمان. تمام. طيب، في بيفل تاني اسمه سبايرال. يعني ايه؟ هو نفس البيفل، لكن اللي حصل ان السنة اتحولت من سنة عدلة لسنة مايلة، او سنة على شكل منحنى كيرف. زي ما احنا شايفين فرق السنة مختلف. شايفين السنة اللي فاتت كانت عدلة، السنة دي واخدة منحنى ازاي اهي. برضو زاوية قايمة ما بين المحورين، زاوية قايمة اهو. ما زلنا زاوية قايمة، لكن شايفين شكل السنة بقى فيها نسبة دوران، وكأنها جزء من كورة او جزء من منحنى. تمام. كل دي اشكال لنفس النوع، لكن اشكال مختلفه. شايفين بقى التعشيق بقى ازاي؟ التعشيق بيبتدي من جوه، من اول السنه من جوه، من الترس من جوه، من عند اللون الازرق، وبعدين بيزيد السنه كل ما يلف تحمل اكتر. يبقى التحميل هنا اصبح تدريجي. يبقى الصدمه او الخبط في التعشيق راح، ما بقاش فيه صدمه في التعشيق، بقى التعشيق بنعومه. وكمان طول السنه زاد، فيديني باور اعلى، لكن مشكلته انه في احتكاك زياده. طيب، نفس نوع الجيربوكس اللي اتكلمنا عليه بتاع البلف هو برضه، لكن هنا اصبح سبايرال. شايفين شكل السنه بقى سبايرال ازاي؟ تمام اهو. ادي محور الدوران، الدخول والخروج متعامد عليه زاويه قايمه، ونفس البلف برضه لكن اتحول لسبايرال. تمام كده. ادي لما ده يلف، ده هيلف برضه، يقوم الستم يطلع وينزل. بص احنا شايفين انيميشن بتاعه في الجنب. طيب، سبايرال برضو ده ممكن يدخل لي عمود فيطلع لي زاويه، او حتى عموما العدله. شايفين تلاقي جيربوكس كده الدخول والخروج له دخول واتنين خروج. ايه ده؟ اللي احنا شايفينه قدامنا ده، في واحد دخول واتنين خروج عمودين، ده اكيد نفهم على طول ان ده 100% بيفل جير، سواء عدل او سباير. اهو، والتعشيب يبقى كده ما بين التروس اللي احنا شايفينها. اهو ادي رسمته. ادي العمود الدخول، وادي عمود الخروج واخد زاويه قايمه، لكن ممتد يمين وشمال مش في اتجاه واحد بس. وهو نفس الترس لما هيعشق هيطلع لي يمين وشمال اهو. شايفينه كده؟ فهمنا الطريقه.
تمام. طيب الهايبويد هو الهايبويد هو آه ترس برضه بيفل، لكن اصبح عندنا شكل السنه مش عدل ومش مايل بس، لا ده مختلف خالص. ايه بقى؟ اصبح السنترين بتوع الدخول، عمود الدخول والخروج مش متعامدين خالص. تعال بص كده، ده مرحلين عن بعض، مش تعامد، مرحلين السنتر عن بعضه. فتعال نشوف بقى حاجه اسمها اوفست. اوفست يعني ما بقوش على نفس السنتر. شايفين كده كلمه اوفست اهو. فهو قرب شويه من الدوده، قرب شويه من ايه، بس ما بقاش دوده 100%، لكن قرب شويه من انه يبقى دوده زي ما احنا شايفين كده اهو. والصوره اللي قبلها في حاجه اسمها اوفست، اللي هو الفرق ما بين الخطين الاحمر. تمام كده. طيب نكمل. ايه الاوفست ده؟ البيفل العادي سواء الهيليكال او السبايرال بيبقى ادي محور دوران الترس الاولاني وادي محور دوران الترس الثاني، فبيبقى الاوفست صفر. طب في الهايبويد ادي محور دوران وادي محور دوران الترس الثاني، الله ده بقوا ايه ده متوازيين. متوازيين ايه ده، مش كانوا الاول متعامدين ولا منطبقين؟ كانوا الاول منطبقين على نفس السنتر، الخطين الحمر دول كانوا خط واحد. فبقى عندي حاجه اسمها هنا اوفست. اوفست يعني يعني ترحيل ما بين سنتر عمود الدخول وسنتر عمود الخروج اهو. ادي سنتر عمود اللي كان المفروض هيبقى في العادي، كان هيبقى البيفل العادي السنتر الدوران، وادي سنتر دوران العمود الحالي بقى ما بينهم ترحيل، بقى اسمها اوفست، ده مترحل يبقى اسمه هايبويد اهو. احنا لو ابتدينا اصلا ادي البيفل العادي وادي الهايبويد، لو رحلنا اكتر سنتر الدوران هنروح للورم. بصوا تاني، ادي البيفل العادي وبعدين رحنا للهايبويد لما رحلنا شويه، لو رحلنا خالص هنوصل للورم جير. تعال نشوفها في شكل تاني. ادي سنتر دوران الترس الكبير، تمام كده. لو ده الترس ده سنترين الدوران انطبقوا بقى اسمه البيفل العادي سواء الهيليكال او السبير او العادل الستريت هيليكال. طب لو رحل شويه لتحت بقى اسمه ايه؟ هايبويد. طب لو رحل اكتر خالص وطلع بره بقى اسمه وورم. تمام كده. تمام. طب الهايبويد زي فين؟ تعال نشوف كده. ادي الترس الهايبويد اهو وادي ترس هيليكال عادي. ممكن يبقوا الاثنين في جير بوكس واحد. الجير بوكسات ممكن يبقى فيها كذا نوع من انواع الجيرز نفسها. طيب يبقى ده اسمه هيليكال. بس في حاجتين هيليكال، في هيليكال وبيفل، في هايبويد وفي هيليكال. تعال نبص كده، ادي هايبويد اهو وادي هيليكال جوه نفس الجير بوكس. لو لاحظنا عمود الدخول اللي عليه العلامه الخضراء ده الترس مرحل خالص، مش في السنتر بتاع الترس الهيليكال البيفل اللي قصاده. تمام، ده اسمه هايبويد وهيليكال. ونشوفكم ان شاء الله في نوع جديد من التروس.